بقولك اتسان تو بيد ولازم تنام فورا وانت مش عايز تنام. ايه بقى ايه الاغنيه المفضله اللي ماما ممكن تقولها لك؟ يلا معايا. الست مديره حلوه وبنص لسان بتخطف العيال ما تسمعش الكلام وتشدهم لفوق تعمل لهم كده اهو كده اهو كده اهو وتشدهم كمان تقول له اسمع الكلام اسمع كلام ماما وبسرعه ينام اوام وهو ينام اوام. اجي احط اللي ما يسمعش كلام.